باسبور ديالهم الوريقات ديالهم كيجيو في الكريطينات ديالهم، يعني حتى اللي بغى يعطيهم كوم كادو يعني كيجيو مزيونين. وهذا ديال هذاك القهوي بلا ما نذكر الاسماء، ما بغيتش نذكر الاسماء. هذا شفتوا. السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. غيبت عليكم بزاف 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 بزاف، ولكن هنا رجعت بالجديد. بحقيقه خديت استراحه حيت فريمون عييت بزاف. يلا اليوم فيديو ان شاء الله غيكون على لي صاك. ما نقدرش ندير لي صاك كاملين وصنادل ولي بيجاما، غادي ندير لكم اليوم غير لي صاك، ومن بعد عاد ندير لكم حوايج اخرين ان شاء الله. اليوم لي صاك غيكونوا اللي فيهم ثمن جد مناسب، وحتى ديال لابونيميطاسيون غادي يكونوا معنا اليوم، وغنعملوا فيهم ان شاء الله ثمن جد مناسب. يلا نبداو. اول موديل غيكون ب 150 درهم. كاين هذا الموديل هذا كيتفتح هكا، يعني توركوا على هاد الجناب كيتفتح من الداخل. فيه 3 ديال لي سيباراسيون. موديل زوين بزاف. ممكن يتهز هكا طويل وممكن نهزوه هكا قصير. اذا فيه هذا اللون هذا وهذا السيربون، فيه جوج. كاين هذا السيربون هذا وكاين سيربون اخر. اذا كاين هذا وعواشر مبروكه، كاين هذا السيربون مختلف على هذاك. تدخل عليكم ان شاء الله بالصحه والسلامه. فيه الالوان كثيره. كاين هذا اللون هذا فيغ او لا بلو سيال كلير، بزاف مزيون هاد اللون هذا. وهادو من لي صاك اللي كيجيو واقفين، وانا كيعجبوني هاد لي صاك اللي واقفين. كاين فيه الكامل، كاين اللي جات فيه سلسله ذهبيه، وكاين اللي جات فيه ديك السلسله كحله. هذا جات فيه سلسله ذهبيه. اذا كاين الكامل، كاين البيج. سوقها لي هذه شويه باش تجيني سهله هنايا. كاين هذا البيج. هادو كاملين البنات 150 درهم ان شاء الله. البيج، الابيض الناصع مزيون. هذا اللون حتى هو يبقى الالوان كاملين مزيونين وصيفيين. اذا فيه الابيض، النوار اللي دائما كيكون افي هنا كروكو، كاملين فيهم افي كروكو. وراه عندي لي صوندال ولي موكاسان فيهم هاد لي افي كروكو، يعني الا بغيتو تناسقوا بيناتهم. وفيه هاد النيود، هذا كاين النيود. اذا هذا هو اول موديل. دابا غنشوفوا موديل اخر كيجي كيوت وصغيور وحليلو. بالنسبه للمحل البنات اللي باغي يزورنا ان شاء الله وما كيعرفش، انا في شارع ميرامار بمدينه مرتين، قريبه على بنك افريقيا اللي كانت سميتها بنك بمسيو. حتى هذا فيه سيباراسيون زوينه، واخا صغير ولكن فيه سيباراسيون زوينه. وبزاف الاخوات كيبغيو هذا النوع ديال لي صاك اللي كيكونوا صغيورين، وراهم طوندونس دابا خارجين غير لي صاك صغيورين. حتى هذا من النوع اللي كيكون واقف، والخدمه فيهم زوينه. قرب لكم باش تشوفوا الخدمه ديالهم، يعني ماشي داكشي اللي سواقي. ديبات من هنا ها هو كيفاش كيجي البنات. ممكن نهزوه بحال هكا، رائع فعلا رائع. فيه الابيض، ها هو البيض ديالو دائما نفس الثمن 150 درهم. كاين هذا البيج افي كروكو، وكاين فيهم النوار، حتى هو روعه. هذا ماشي افي كروكو، هذا سامبل نوار سامبل. اذا هذا سالا هذا الموديل. نشوفوا موديل اخر دائما مع لي صاك اللي كيكونوا هكا واقفين. حتى هو موديل زوين بزاف. ها كيفاش كيتحل، هذه كتهزوها وكتخرجوه بحال هكا. حتى هو فيه سيباراسيون مزيونه، جوج ديال لي بوش. وهنايا هاد البوش هذا بالسري اولا السلسله
وشوفوهم كيكونوا من الداخل مغلفين، راهم كاملين نفس الخدمه. طوبيس بالنسبه للسلسله حتى هو اما كيجي سلسله طويله او لا هكا. كاين هذا البلو، هذا بلو سيال فيه نيود، هذا نيود رائع فعلا رائع. ما جاش فيه الكحل هذا، لا جا واقيلا عام ما نزلناهش. وجا فيه البلون، واقيلا راه فيه النوار، بس ميمكنش ما يكونش النوار. كنظن فيه كان فيه النوار، وراه فيه حتى النوار غير ما تسرش. هذا جا بالذهبي مزيونين. هاد السكن البنات هادو يمشيو حتى للمناسبات، هادو ممكن نعملوهم حتى للمناسبات، راهم يمشيو مزيان واقفين ومن الداخل غزالين. انا كيعجبوني لي صاك اللي كتكون فيهم سيباراسيون كثيره باش كينظموا ليا، يعني داكشي اللي كنديرو كيبقى منظم. الصاك العجيب بدينا بالموض. هذا الصاك اللي دائما كنجيبو، هذا اللي فيه هكا بحال بزيت مات، فيه تا هو سيباراسيون زوينه. هذا موديل جديد، هذه اول مره نجيبوها هكا. هذه كتدفعي هكا كتهز سيباراسيون. راكم عارفين كاين هنايا هاد الجويب، وكاين هنايا هادو لي بوش هكا بالسلسله، سيباراسيون ولا اروع. وفيه هنايا عاود لا بغيتو ديروا الكارطات وشي حاجه هكاك، مزيونين بزاف هادو، عمليين. فيه الالوان هذا البنات حتى هو 150 درهم، 150 درهم. هذا جا هنايا بحال الرخام، بس فيه الديكور مزيون طويل، يعني كيجي بوندوليير، راه طويله بوندوليير، وممكن عاوتاني نقصروه. اذا فيه هاد الموف اللي دابا البنات طوندونس، عندي فيه عندي السنيدلات في الموف، غادي نوريهم لكم. شنو غندير انا بلا ما نفتح؟ كاين السنيدلات وحتى المكسن جاني الموف اليوم. كاين هاد لو بلون دابا نوريه لكم، كاين هاد لو بلون، فيه البيج، فيه البيج، فيه النوار. دائما الثمن 150 درهم. هذا الموديل الاخر اللي كنت بينت لكم قبيله ما وريتكمش هذا اللون، هذا النيود، وراه كاين فيه حتى الكحل، كاين فيه حتى الكحل، كاين فيه حتى الكحل البنات. موديل اخر حتى هو 150 درهم، واحد الموديل يا سلام، موديل حصري، موديل روعه روعه روعه. هذا عطيتوها ليا مشبكه، عطوني شي واحد اللي مثلو. هذا موديل غزال، نوري لكم بعدا كيفاش كيبان، عاد نفتحوه من الداخل. كنهزوه كيتهز بحال هكا بالبوندوليير صغيره، جا روعه البنات. هذا راه ماشي فيه غير هادو صافي، راه كاينه هذه غير زواقه من الفوق، اما هو راه كاينه ديك الجلد الدخلاني، شفتوه كيجي روعه هذا البنات. وكاين بوندوليير طويله، يعني يبقى بحال هكايا، كيجي عاود بوندوليير طويله 150 درهم. والخدمه يا سلام متقون جدا جدا. كما قلت لكم راه هذا راه الجلد شي من الداخل، راه ماشي غير هاد الضفره وصافي، لا كاين الجلد الداخل. وعاود ممكن نهزوه بهذه الطريقه هذه، كيجي شيك بزاف البنات. هاد السويك هذا والله لا اله شيك، خو شيك، انا عجبني هاد الصاك. من الداخل كيجي بوش واحد، ولكن فيه بوش صغير.
ها هو من الداخل راه يهز لكم العجب. وهنا كاين بوش بالسلسله. شوفوا راه كاين الثوب يعني مغلفين مزيان، الخدمه مزيانه ومتقونه. فيه هذاك اللون وطبعا الكحل ديالو. طبعا الكحل ها هو الكحل ديالو حتى هويا. اذا فيه الكحل. كاين فيه هذا كامل اولا الصابلي. هذه راه البوندوليير طويله، وحده قصيره وحده طويله كيف ما وريتكم في داك الاولاني. وكاين هاد النيود، كاين هاد اللون هذا النيود. سلاسل البنات وحده قصيره، البوندوليير وحده قصيره وحده طويله. كيتهزو غير بحال هكا. هذا النيود. وكاين فيه هذا اللون هذا الازرق بلو سيال. دائما 150 درهم البنات، 150 درهم. رائع فعلا رائع. هكا ممكن يتهز بحال هكا كيجي شيك. يا سلام جمعي صويك غزال. خصني نهبط الكاميرا شويه الا بغيتكم تشوفوا. رائع جدا. دابا موديل اخر البنات. هذا كيجي بوشيت وفي نفس الوقت ساك. يعني ممكن نحيدوا ليه هاد السلسله هذه ديالو. ها هي يعني ها هو كيجي بوشيت فيه هاد لي في هذا في هذه هكا مكرش من هنايا. شفتوها كيجي بوشيت بحال هكا بوشيت، يعني ممكن نهزوه هكا بوشيت. وإلا بغينا نستعملوه صاك غنستعملوه صاك. هذا غادي يبقى 130 درهم. هذا 130 درهم. البوندوليير ديالو كتجي بحال هكا مضفوره، بوندوليير طويله. فيه هذاك البيج وفيه القرونه. راه بوندوليير طويله فيه القرونه وفيه النواغ. مفيهش الابيض هذا، فيه النواغ. ها البوندوليير غادي طويله غير مجموعه وسط الصاك. فيه حتى النواغ. هذا فقط 130 درهم. كيجي مزيون صغيور وحليلو. موديل اخر هذا 150 درهم البنات. هذا الموديل هذا اللي كيجي هكا مكرش وكتجي هنايا هذه راه كتجي هكا مقبوطه هذه. وفيه السلسله واخا هذه اللي فيه هنا هكا مقبوطه. يعني هنا دايرين ليه واحد بحال الصمطال داخل ولا ما عرفتش شنو هي، ولكن في نفس الوقت فيه السلسله. كيجي اما كيتهز هكا اولا بهادي هكا. ممكن نديروه على الكتيف ديالنا كيجي زوين لو ديال الصيف. وكنظن فيه حتى شي بوندوليير طويله وفيه بوندوليير سمطه. اذا هذا عنده ثلاثه منين تهزوه. كاينه هاد البوندوليير هادي قصيره، وكاينه هادي اللي كدار على الكتف حتى هي يعني معوطه، ما قصيره ما طويله. شوف كيفاش كيجي هكا. هادي الا بغيتو تهزوه غير بحال هكا يعني في ايدكم هكا لتحت. وكاينه هادي بوندوليير سمطه طويله الا بغيتو تهزوه بحال هكا. كيجي مزيون. خصني نهبط شويه الكاميرا باش تشوفوا. بحال هكايا كيجي حتى هو زوين بزاف. اذا عنده ثلاثه كيفاش نهزوه. ها هي هذه حتى هي كتجي مزيونه. يعني موديل كما قلت لكم البنات هادو موديلات ما ضايعينش نهائيا. كاين هذه الكتف. اذا في هذا اللون هذا البيج، كاين هذا النوار حتى هما كاملين بحال البنات. راه فيه السمطه ديالو لداخل النوار. وكاين فيه الابيض. اذا كاين فيه حتى دائما هادو 150 درهم. موديل اخر البنات، موديل اخر هذا اللي كيجيو مربعات.
كيجي زوين. هادي كنضغطوا عليها بحال هكا وكنطلعوا بصبعنا، هادي كنضغطوه على هاد الثانيه ونطلعوا بصبعنا من الداخل. من الداخل كيجي جيب واحد كبير، وفيه هنايا جيب بالسلسله لداخل. موديل زوين بزاف، واللي دابا يا كنظن طوندونس هادشي د المربعات. ها هي لا بوندوليير طويله ديالو، وممكن تحصروها على جوج. كيجي غزال في الشكل ديالو. كاين فيه الكبير وكاين فيه الصغير، كاين فيه الكبير وكاين فيه حتى الصغير. هادو 150 درهم. كاين فداك البيج الابيض هذاك اللي عفوا اللي دوزت لكم. كاين هذا هكا، هذا الصغير بلاتي. الكبير فيه الكحل، هذاك الكبير الابيض ها هو الكحل ديالو. اذا كاين الابيض وكاين الكحل. شفتوا كيفاش كيجي؟ 150 درهم. روعه روعه. لا بوندوليير راه طويله. شفتوا هذا الكحل ديالو. كاين هذا الموديل هذا الصغير فيه الصمته مختلفه. هذا الصغير ديالو، هذا الصغير تا هو فيه البيج والابيض والكحل. كاينين. شوفي ام اميره، شوفي ام اميره، اجي هما هنايا. كاين فيه الابيض والكحل. اذا دابا سالينا مع لي صاك ديال 150 درهم وديال 130. دابا غنشوفوا لي صاك اللي يا سلام. هذا شانيل غندير فيهم ثمن جد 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 مناسب في لا كاليتي ديالهم. هادو لا بروميير لا بون ايميتاسيون بروميي شوا. هذا شانيل كيجي هكا بهاد السميطه هكا، بوندوليير قصيره وفيه السمطه لداخل طويله. ها السميطه ديالو. هادو غيبقاو البنات 250 درهم. 250 درهم. شوفوا مزيان كيفاش مخدومين. ها السمطه يعني راه غير من السمطه كيبان لكم كتبان لا بون ايميتاسيون. ها كيفاش كيجي من الداخل. الطبعه ديالو سلسله مطبوعه. شفتوها؟ مهم كلشي هو هذاك. هذا فيه هنايا جيب، فيه بوش هنا، وفيه هنا بوش بالسلسله. ها هي هاد السلسله. والله الا البنات الا ثمن جد مناسب، يعني ما تلقاوش هاد الثمن. هادو 250 درهم. ها هي لا بوندوليير ديالو كتجي طويله فنينه البنات. هذا كاين هذا اللون هذا البيج، يعني الا بغيتي تكوني متميزه وانيقه. كاين النوار، السمطه ديالو راه لداخل. ها هو النوار. وكاين الكامل، حتى الكامل، حتى الكامل. ها السميطه ديالو شي حاجه ولا اروع. فقط 250 درهم عند إليغونسيا شمال، شارع ميرامار، مدينه ميرتيل، بالقرب من لا بنك افريقيا، او اللي كانت سميتها بيمسيو. انا ماشي في الصف ديالها، انا الصف الاخر. المهم غير كتوصلوا بيمسيو غادي تهزوا عينيكم الفوق شويه غيبان لكم البانو ديال إليغونسيا. انا جيت في واحد البانادريه صغيره. ندير هادو. هذا دو روتور كان عندي فيه الكحل والغوز والبلو سيال والكرونا، كانوا سالاو ها حنا عاودناهم. حتى هو مطبوع فيه، وراني كنت وريتو لكم شحال هذه من الداخل سيباراسيون ولا اروع. ها لا بوندوليير صمطه، ماشي بوندوليير سلسله، في بوندوليير صمطه. كيجي رائع حتى هو هذا الموديل هذا. الناس اللي كانوا بغاوه كنت قلت لهم راه سالا. ها هو يعاود. ها النواغ ديالو، يا اما كيتهز بحال هكا اولا بهادي. كيجي غزال رائع جدا. ولا بوندوليير صمطه.
جا فيه حتى الموف. الموف درناه تريسي. الموف عطيوني هذاك المكسان الموف. جا مكسان موف حتى هو تريسي فحالو، يعني اسورتي شفتوه حتى هو تريسي. هذا بنات موديل جديد ديال المكسان بغارنيتور جديده. نفس الخدمه اللي كنت بينت لكم في لا فيديو، مخيطين من الداخل شي حاجه ولا اروع. هذا 200 درهم. وهذا معاه تريسي حتى هويا. شوف السبابيط والصاك ديالو في الموف. كاينين حتى صنادل في الموف. صافي سالينا من هادو. عطيني ديال بلاتي نوريهم. شانيل، جا شانيل اللي كان كيكون عندي دائما. هذا المضلع لا بون ايميتاسيون. هادو غادي نخليهم لكم بمناسبه العيد 400 درهم. هادو لا بون ايميتاسيون. يعني شي حاجه اللي ما تذكروش عليها من الداخل. ديالو هادي مهم. هادو شي حاجه اللي يا سلام. كاين في هذا المضلع هذا هكا بالخطوطه، وكاين كيجي بالكارو، وكاين اللي بالكارو. هادو راه الحجم يعني تبارك الله. اخوات اللي كيبغيو لي صاك كبار. عطوني هذاك الصاك اللي فيه كحل كامل. دائما في لي صاك دابا الكبار سالينا من لي صاك الصغار، واخا باقي عندي واحد الموديل صغير هو غنوريه لكم من بعد. لي صاك الكبار كاين هاد الصاك هذا الرائع حتى هو مع لي صاك الكبار، يعني الناس اللي كيبغيو لي صاك كبار. هذا راه ماشي كبير يعني مزيون مقدود. شوفوا كيفاش كيجي يا سلام. غنخويه باش تشوفوه من الداخل كيفاش عامل. هذا حتى هو غيبقى لكم 250 درهم. ها لا بوندوليير ها كيفاش كيجي من الداخل. السلعه برا كتكون باينه. شوفوا هنايا هاد عندك اميره. شوفوا هذه هنا هاد البوش هذا هنايا ها هويا بحال بزيطين لاصق فيه. كاين هنا بوش وكاين هذا البزيطين بالسنيسله. شفتوه روعه روعه. وكاين هنايا كاينين هادو هنايا هكا بحال هكا. كاينين جوج. رائع من الداخل البنات والله الا رائع جدا. كيحمق. شوفوا كيفاش معمول ليه هادشي خدمه. هادو 250 عوض 350 و 400 فقط 250. هادو لابون ايميتاسيون شي حاجه مزيونه ديال برا كما العاده. كاين هاد الكامل راه فيه الصمته كما قلت لكم بوندوليير كاينه. كاين فيه الكامل وفيه النواخ. هنا هو النواخ. لا ما وريتوش فيه النواغ ديالو نفس الخدمه من الداخل. شوفوا كل واحد معاه يعني التغليفه اللي دايرين الداخل كتمشي مع اللون ديال الصاك. التغليفه اللي عاملين الداخل كتمشي مع اللون ديال الصاك. 250 درهم. هاد البزيطين يا سلام. شفتوا شي حاجه اللي متقونه بزاف بزاف. 250 درهم البنات. ومعاه لا بوندوليير ديالو هنايا بقات لداخل. ها هي كيجي واعر. كي جاكم انا بعدا عجبني وحمقني. صيكان هماويين.
ومن راكم عارفين كيفاش دايرين، يعني ما نذكروش عليه. صاك هماوي. يلا غنمشيو نوريكم بعدا هاد الصغيور كنت نسيتو. المهم هذا راه دائما كنت كندوزو لكم. هذا غيبقى فيه حتى هو ثمن جد مناسب، 400 درهم هذا البنات، ثمن جد مناسب. ممكن ماشي نحلو من هنا. الا شفتو في لي باج د الانستغرام راه غتخلعوا بالاثمنه. ها لا بوندوليير ديالو كتجي عريضه، كاينه وحده عريضه ووحده رقيقه. كاينه هذه اللي عريضه. هذا البنات كيجيب الكرتونه ديالو، كاينه شي هنا دينا ستوك ياك، كيجيب الكرتونه ديالو. والصمطات راهم مطبوعين، شوفوا الصمطات مطبوعين. هاد السماطه اللي بوندوليير حتى هنا هاد الشيء هكا كلشي مطبوع من الداخل. يا سلام مغلف حتى هو بالثوب. المهم هادو راهم معروفين، دوزتو ما عنديش شحال من مره. كاين هذا اللي هكا فيه هاد هكا يعني هنايا كامل والقهوي، وكاين اللي كتكون كيكون قهوي كامل. ها هو شتو كاين هذا وهذا. شي حاجه يا سلام. كنوريه لكم من جميع الجوانب. هذا ما سديتوش مزيان، كتخاصو حتى يعمر. عمريه ليا هنا بوش ديالو، تعمري ليا. ها هو هذا مسدود. نوريه لكم من جميع الجوانب باش تشوفوا الخدمه والفرق. حيت راه كاينين العاديين كيبانوا لكم في حالهم، لكن اللي كيعرف راه غادي يعرف، غيفرق ما بين لا بون ايميتاسيون ما بين العاديين. شوفوا هذا صلى على النبي كيفاش واقف، راه فيه غير السمطه لداخل، ما فيه حتى شي حاجه، غير السماطي ديالو. ها هو الاخر السماطي كيتعلقوا هنايا، سواء بغيتو الرقيقه سواء بغيتو العريضه. يلا كاين موديل اخر، هذا حتى هو راه معروفه السميه ديالو. هادو الكبارين، الاخوات اللي كيبغيو لي صاك اللي كيكونوا كبار، ها هما كبار راه ما تهزو فيهم. كاين هاد الابيض هذا، هادو غيبقاو 200 درهم البنات. كاين هاد الابيض حتى هما فيهم زعما ثمن جد مشجع. كاين هاد الابيض، كاين هذا لون ديال دابا صراحه ديال البحر، شي حاجه مزيونه. راه غير الصولد هادو البنات، هادو راهم مصولدين 200 درهم. كاين هاد النوار، دابا كنوريكم غير الالوان. كاين هذا البيج، كلهم هكا مطبوعين، راكم ما شفتش بان لكم. كاين الكامل، كاين الكامل، وكاين النيود، وكاين هذا ارتيزانال، شي حاجه تا هو مزيون. هذا فيه الالوان. الاخوات اللي كيبغيو هاد الالوان هما صيفيين الصراحه، هاد الالوان مزيونين. وكاين هذا، هذيك الزواقه ديال الارتيزانا مزيونه ديك الزواقه. وكاين هذا كحل ابيض. دابا غنمشيو دائما في لي صاك اللي كبار. هذا ديال هاد لا مارك هادي، يعني ديال هاد الوقيته ديال هاد البحر. هادو غيبقاو لكم ب 370 درهم، شي ثمن اللي مناسب جدا، مناسب جدا جدا. وفيهم هكا السمطه طويله بحال هكا، يعني اللي بغى السمطه طويله، اللي بغى يعني اللي بغى يديرو هكا على كتافو
كيجي روعه ديال هاد يعني ديال هاد لا سيزون. من الداخل بارين ها البوش ديالو، حتى هذا كيجيو في الكرتونه ديالو هادو البنات، يعني بلا بون ايميتاسيون كيجيو في الكريطينه ديالو. قرب هذاك حيد من تمك. يلا كملوا. كاين هذا اللون هذا، شوف هذا اللون راه ماشي هو داك اللون الاولاني، هذا فيه الموف هنايا، شفتوا هذا فيه الموف وهذا راه فيه الاحمر والغوز، هذا راه غوز انديان، هذا فيه هنايا بحق الالوان مزيونين. هذا قلت لكم 370 درهم، هذا ثمن جد جد مناسب في البرومو، راه لا بون كاليتي البنات، لا بون كاليتي. يلا هيا راه وريت الاولاني. كاين هذا البلو هذا عاوتاني بحري بامتياز، هذا اللون هذا حتى هو روعه. هادو بالكريطينات ديالهم. مشى اميره جيب لي بنتي كرتونه، جبت هذيك دا الصغير نبينها، كيجيو بالكريطينات ديالهم هادو البنات، يعني شي حاجه فخامه. وكاين فيه الكحل هاكي سؤال ترخيتو بصح صباح على بيتنا الحراره. كاين النواغ والبيض، جا فيه هذا النواغ والبيض 370 درهم البنات، الثمن جد مناسب برومو. ها من الداخل كاملين بحال البنات، راه وريتكم واحد من الداخل البوشيطه بلا كارت ديالو. هنا كيجي واحد جويب سري لا كارت، بقات واقيلا في الكرتونه، كاينه في الكرتونه، انا نوريكم الكرتونه ديالو. ها انتما كيجي سماطي طوالين، يعني تقدروا تديروه على الكتاف بهاد السماطي، وتقدروا تهزوه هكا حتى هو كيجي مزيون هكا اولا هكا. هيدا الشماليه حلوه، انا ما كنعرفش ليها بزاف. اذا كاين الكحل. دابا نشوفوا ماركه اخرى حتى هو من لي صاك اللي كبارين، هاد لا ماركه هذه معروفه، ديت لكم بالصفر، حتى هو بالغشا ديالو بالكريط بديك لا كارت ديالو بكلشي ديالو. هاد لا ماركه اللي معروفه، هاد السويريت راه كيكون هنا لا بون ايميتاسيون البنات. هادو حتى هو غيبقى بنفس الثمن اون برومو 370 درهم. في هذا اللون هذا ارو. نوريكم هذا، هادو هما ديال هادوك اللي وريتكم، اللي قلت لكم الوان بحريه، ها هما ديال هادو كلهم كيجيو في هاد الكريطينه، هادي كيجيو في الكريطينه ديالهم. ها الباسبور ديالهم الوريقات ديالهم كيجيو في الكريطينات ديالهم، يعني حتى اللي بغى يعطيهم كوم كادو يعني كيجيو مزيونين. وهذا ديال هذاك القهوي بلا ما نذكر الاسماء، ما بغيتش نذكر الاسماء. هذا شفتوه، هذه هي الكرتونه ديالو، هي هذه كيجيو كاملين في الكريطنات ديالهم. نكملوا في هذا ما كيجيش في الكرتونه البنات، حق كيجي في داك الغشا ديالو ديال الثوب، كيكون غليظ. شوفوا شي واحد الا مفتوح نجبدوه. كاين هذا فيه هذا البلون مع شويه د الكري، شكل هذا اللون. انا نوريكم كتجي هاد الخنيشه ديالهم، شوفوا كتجي هاد الخنيشه ديالهم وكتسد فيها واحد الخيط كيتجر باش كتسد، يعني هادي باش كتحافظوا عليه. حتى هو فيه لاكارت ديالو من الداخل، فيه كلشي. الصداع علينا الريبه وفيه القفل هكا. هذا ورينا الكحل، فيه الكحل. هذا الكحل جا بغيون، خدمه مزيانه راه كتكون باينه البنات. 370 درهم برومو. وكاين فيه اللون الاخير اللي هو هذا اللون هذا، جا ما هو قرونه، جا بشكل شفتوه بحال واحد الغوج بغيك، ما غاديش القرونه
مغلوقه، واحد القرونه جات فاتحه، جات زوينه ضاويه، قرونه مضيئه. اذا صافي هادو هما لي صاك. لا بينتو الصفر، بينتو. و لي بوشيت حتى هما عاودوا جاو. هاد لي بوشيت هادو حتى هما الناس اللي كانت تقول لهم راهم سالاو، ها هما راهم عاودوا رجعوا، يعني نوفيل اريفاج. فيهم الكحل وفيهم هاد الغوج هذا اللي وريتكم، وهاد البيج، وفيهم الكحل، فيهم النوار، وفيهم هاد النيود هذا غوز نيود، وفيهم الكامل. هادو 170 درهم كما العاده، هادو 170 درهم كما العاده. هادو لا مارك ديالهم حتى هي راه معروفه ديال هاد، يعني بلا ما نقولوا. صافي كنظن سالينا لي صاك. صافي هنا البنات غادي نختموا لا فيديو ديالنا. الله يرزقني ويرزقكم من حيث لا نحتسب. عواشر مبروكه مره اخرى، تعاودوا بالسلامه وبالهنا ان شاء الله. مازال غادي نحط لكم دي فيديو قبل من العيد ان شاء الله، وغيكونوا دي برومو في البيجامه والقندوره باش تعيدوا كاملين ان شاء الله. يلا بالسلامه عليكم.